نفذ الأوامر، لا تتجاوز الخطوط الحمراء وإلا ستواجه مصيرا مجهولا. الطاعة مقابل الحياة، والعصيان ليس في قاموس الزعيم الروسي. في الأمس حرب أعلنها بوتين على أوكرانيا، واليوم حرب بدأها في الخفاء على أثرياء روسيا. وقبل أن تنهي حقبتهما العقوبات الدولية، فإن بوتين على ما يبدو قرر أن يقوم بالمهمة. في 19 من أبريل بالقرب من كاتالونيا، الشرطة الإسبانية تتلقى مكالمة هاتفية من فيدور بروتوسينيا نجل المليونير سيرجي بروتوسينيا. قال فيدور للشرطة أن عائلته لا ترد على اتصالاته، وعندما وصلت الشرطة إلى منزل العائلة كانت بانتظارهم جثث عائلة فيدور. قبل ذلك بيوم واحد وعلى بعد 3000 كيلومتر من إسبانيا، شرطة موسكو تعثر على المليونير فلاديسلاف فاييف وعائلته مقتولين في شقتهم الفاخرة. حادثتان وقعتا في أقل من 24 ساعة بين القتل والفقدان وبين من ينتظره مصير مأساوي. إليك قصص حوادث موت المليارديرات الثمانية الغامضة، ومن أحدثهم نسرد لكم حكاية حرب بدأها بوتين داخل أسوار مملكته. حمام الدم الأوليغارشي. موت مليارديرات روس بشكل غامض إنه في الحقيقة ليس بخبر جديد، وليست المرة الأولى التي ترد فيها تقارير عن وفاة مسؤولين روس. فمن المعروف منذ فترة طويلة أن فلاديمير بوتين يتخذ إجراءات عنيفة لإسكات خصومه. ففي عام 2017 نشرت USA Today تقريرا استقصائيا يتحدث عن موت أو فقدان ما لا يقل عن 38 من الأوليغارشية على مدى 3 سنوات، ومنذ اندلاع الحرب الأوكرانية وحتى هذه اللحظة وصل العدد إلى 8. مسؤول تنفيذي كبير على صلة بشركة الطاقة الروسية العملاقة غازبروم، يوري فورونوف، صاحب 61 عاما، هو أحدث مليونير قتيل. عثر عليه ميتا قبل أيام في حوض السباحة الخاص به في قصره الذي يقع في قرية النخبة بالقرب من سان بيترسبرغ، وإلى جانبه عثر على مسدس شبه أوتوماتيكي من نوع جراند باور، بينما تم وضع عدة خراطيش مستهلكة في قاع البركة. لجنة التحقيق الروسية ربطت وفاته بسبب شجار خاضه مع شركائه، لكن مجرى سير الأحداث في وفاته تشابهت مع من مات من قبله. وهنا ننتقل إلى المليونير الأوليغارشي سيرجي بروتوسينيا الذي وجد مقتولا في 19 من أبريل في كاتالونيا إلى جانب زوجته وابنته البالغة من العمر 18 عاما. رجحت الشرطة الكتالونية التي حققت في الوفيات أنها قد تكون عملية قتل وانتحار قام بها بروتوسينيا، لكن ابنه رفض هذه النظرية وقال أن والده لا يمكن أبدا أن يقدم على إيذاء والدته وأخته. عمل بروتوسينيا سابقا في شركة نوفاتك الروسية الكبرى لإنتاج الغاز الطبيعي، وبلغت ثروته الشخصية أكثر من 433 مليون دولار. وقبل يوم واحد من وفاة بروتوسينيا وفي ظروف مشابهة إلى حد كبير، عثر على فلاديسلاف فاييف ميتا ومتأثرا بجرح طلق ناري في شقته في موسكو، بالإضافة لكل من زوجته وابنته البالغة من العمر 13 عاما. أفاد المحققون الروس أن النظرية الأولية لهذه الحادثة أن فاييف قام بإطلاق النار على عائلته ثم قتل نفسه. عمل أفاييف سابقا في شركة غازبروم بانك، وهي شركة مملوكة لعملاق الطاقة الروسي غازبروم. وبالعودة إلى 23 من مارس لهذا العام، الملياردير فاسيلي ميلينكوف وزوجته ووالداه عثر عليهم جميعا مقتولين طعنا بالسكاكين في شقتهم في مدينة نيجني نوفغورود الروسية. وكالعادة فإن الشرطة ترجح بأن ميلينكوف قتل عائلته ثم قتل نفسه. نظرية أخرى تقول أن رجل الأعمال قتل بعد صراع مع زميله في العمل. أما بالنسبة للأوليغارشي الأوكراني المولد ميخائيل واتفورد، فقد عثر عليه مشنوقا في مرآب منزله في إنجلترا. ولد واتفورد في أوكرانيا السوفيتية آنذاك، وصنع ثروته من النفط والغاز، وكان قد انتقل إلى المملكة المتحدة في أوائل العقد الأول من القرن الحالي مع زوجته. وفي سيناريو مشابه لما حدث مع واتفورد، فقد عثر على ألكسندر تيولياكوف مشنوقا في مرآب شقة بالقرب من سان بيترسبرغ في 25 من فبراير، وبجوار جسده عثر على رسالة انتحار. وما زاد الأمر غموضا هو أن خبراء الطب الشرعي حضروا إلى مكان الحادث، لكن أجهزة الأمن التابعة لشركة غازبروم قامت بطردهم وأغلقت مسرح الجريمة.
كان تيولياكوف صاحب 61 عاما يعمل كمسؤول تنفيذي في شركة الطاقة الروسية العملاقة غازبروم. لن نذهب بعيدا وفي ذات الشركة مسؤول تنفيذي كبير آخر في غازبروم وهو ليونيد شولمان. عثر عليه ميتا قبل أن تبدأ روسيا غزوها لأوكرانيا، وإلى جانب جسده مذكرة انتحار قال فيها أنه لا يريد أن يكون عبئا على أسرته، واشتكى من ألم لا يطاق في ساقه المكسورة. وفي نهاية هذه القائمة الطويلة والتي قد تزيد في المستقبل، يأتي ألكسندر سوبوتين الرئيس التنفيذي السابق لشركة النفط الروسية لوك أويل. عثر عليه ميتا في غرفة تستخدم لطقوس الفودو الجامايكية، وأرجعت التحقيقات الأولية سبب الوفاة إلى أن سوبوتين كان يعاني من نوبة قلبية. هؤلاء هم المليارديرات الروس الذين قتلوا أو ماتوا بظروف غامضة. فهل كانت وفاتهم عبارة عن حوادث مدبرة؟ خاصة أن هناك أمرا واحدا يجمع معظمهم، وهو عملهم في مجال الطاقة والغاز. هذا ما نحاول الإجابة عليه. نحو أوليغارشية جديدة. بعد اندلاع الحرب الأوكرانية رد المجتمع الدولي على روسيا بشكل قاس. استهدف في بداية الأمر الأوليغارشية الروسية، وشيئا فشيئا تحول إلى حصار شامل استهدف روسيا برمتها. فرض هذا الوضع الجديد على مليارديرات روسيا الاختيار وعلى وجه السرعة بين تجديد الولاء للزعيم فلاديمير بوتين وبين التخلي عنه. فتوترت العلاقات كثيرا بين الأوليغارشية وموسكو، وهذا ما يمكن أن يفسر الحوادث التي تعرضوا لها مع عائلاتهم، خاصة أن بوتين كان قد انتقد أثرياء روسيا بشكل علني عندما قال في أحد خطاباته: أنا لا أحكم على أولئك الذين لديهم فيلات في ميامي أو في الريفيرا الفرنسية، لكن المشكلة تكمن في أن تفكيرهم هناك وليس في روسيا. كما تحدث بوتين عن تطهير ذاتي للشعب الروسي، خاصة بعد فرار عدد قليل من الأوليغارشية بطائراتهم الخاصة عقب اندلاع الحرب. ومن بين الأشخاص الذين نجوا من الموت بأعجوبة الروسي الثري رومان أبراموفيتش مالك نادي تشيلسي الإنجليزي السابق. زعم رومان أنه تعرض للتسمم بعد اجتماع حضره في أوكرانيا. برأيك هل ينضم رومان إلى المليارديرات الثمانية في المستقبل؟ وفي حال تخلص بوتين من الأوليغارشية الروسية الحالية، فمن سيحل مكانهم ويكون البديل في مستقبل روسيا؟